وسهلا جلالتك. اهلا وسهلا جلالتك. الله يسلمك الله جلالة يسلمك يا رب. سيدنا، الله يسلمك، الحمد لله احنا بخير. اهلا وسهلا جلالتك، اهلا وسهلا جلالتك. الله يسلمك، شرف إلنا، شرف إلنا، يعني انتم يعني كلنا فخر فيكم، الحمد لله الحمد لله، احنا اردنيين الحمد لله. والله احنا كثير كثير زعلنا وتأثرنا لما سمعنا باللي صار معكم، يعني هذا شيء غير مقبول حقيقة. وكيف اموركم حاليا؟ الحمد لله، يعني الحمد لله محمد منيح. هلا بكره بدنا نتابع حالته الصحية، السفارة هون ما شاء الله ما قصروا صراحة، ومعالي السفير مكرم كمان يعني على طول تواصل معنا كأخ واكثر، وعم نستنى. لا لا، وهبه نحن على اتصال مع مكرم، اي شيء اللي انتم بدكم بفرنسا او هون في الاردن، بس تحطوا مكرم بالصورة. اكيد، أكيد يعني أكيد. شكرا لكم، ما بتقصروا. شكرا جلالتك. وان شاء الله هيك ترجعوا لنا بالسلامة على بلدكم. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. آمين يا يعني احنا هون الحمد لله، هي المدينة صراحة ما فيها هذا الاشي، مدينتنا، وتفاجأنا انه صارت هيك. يعني احنا كمان اثنين مبتعثين، ومدينتي مدينة طلابيه، فما توقعنا يصير هيك شيء. يعني هذول اللي عملوا هيك ما بيمثلوا كثير ناس، بس بدنا نعرف هذول موجودين في المحل. يعني هي اجت فينا، وان شاء الله يكون إشي ايجابي لغيرنا، ونقدر نغير إشي باللي صار، نغير يعني بالسياسة هون، نغير بالاحداث اللي عم بتصير، نحمي غيرنا ان شاء الله يا رب.